والرجمان هرامي جوجر جان غنا بكس وجرات قابدر خوارجات جامي نمخي ساهو والرجي وجرا جان ونكل جانيف والا مرات حكومتاج يخاو والا مانتاج إفي ثاني تي جماع خنا قباتو رباس نتاج لا أكبر هبتو ربني إيقامو هبتو ربني والله راجتون النتا ولكن ونين علماء نعم نمني وحرام قد هو الله نمني وحلال قد هو الله يقوسي علماء يمنك يتين ورك شوقاني فان جماعنا كنت إسان ياتمو هدسان ياتمو بالسان ياتني يعني سعودي ويتكا اگر تیرے نانو لا ندري يعني من بينه يعني صاحب البيت أدرى ما في بيتي يعني وأبا مناتي منسا خي سواجي وبيرا أكبتو حرام بنو دنديسني يعني لغيسني نتجمع يو حرام تي أولا نما جوجتا أولا نما حرامنا مري مرتيسي بيه